وهي الاذن نامه. الله وكيلك على سنة الله ورسوله، وهي بصمات الشهود كمان. مشان هيك تجوزتيه من غير ما نعرف، لأنه أصغر منك. كلهم كام سنة بيني وبينه. وبعدين يعني عيلته، شغلته، انت هيك رح تخلينا حكاية على كل لسان. هلا الناس شغلتها الحكي. خالدية اختي حبيبتي، يعني ما في طريقة ترجعي فيها عن هال، يعني ترجعي على بيتك؟ يو ليش هون مو بيتي؟ هذا مو بيتك، هذا البيت اللي هربتي عليه بالليل وبالسترة مع هذا الولد. الولد هذا جوزي، جوزي على سنة الله ورسوله. وإن كان اعتراضك يعني على عيلته، أنت ما أخذت من عيلة أحسن. خالدية، وإذا كان على العمر لا تحكي على العمر بنوب. أنت الحقيقة ما ضبيناكي منيح من صغارك، فلت عيارك. أنا ما غلطت، أنا تجوزت على سنة الله ورسوله. هلا غلطتي ولا ما غلطتي؟ خلص أنت من طريق وأنا من طريق، لا بعرفك ولا بتعرفيني. خالدية خانم العاقلة الفهمانة يلي بتنصحني من أول ما أجيت على هالبيت لهلا، معقولة تعمل هيك عملة؟ ما عم صدق. رح أجن، رح أجن يا حسيبة، وماني عرفان شو بدي أعمل. لا أنا جاهل لروح شدها من شعرها وردها عن هالشغلة، ولا أنا شاب صغير لروح أعمل له قتلة لهالولد اللي ضحك على عقلها وخلانا حكاية بين الناس. وماني قدران أسكت وحس حالي إنه ما بيطلع بإيدي شيء. طيب شو رأيك أمرق أنا لعندها؟ لا، ما بتخطي لعندها ولا بتدوسي بيتها ولا بتروحي لهديك الجهة إطلاقا. خلص خلص ماشي. خسكار صار جاهز. شو بكي ليلى؟ كأنك مالك مبسوطة. ما سمعت أهل الضيعة شو عم بيقولوا؟ شو عم بيقولوا؟ إن شاء الله مشان الفرنساوي ودورياته. وحياة عينك قدن وقدود، أنا بمرق لك من بيناتهم مثل المسلة بالعدل. أنا مالي خايفة عليك، بعرفك قد وقدود. خايفة على أبي هالختيار وأخي فياض، ولا أمي هالمسكينة. يا ترى شو صار فيهم؟ اشتقتي لهم ما هيك؟ لك آه طبعا اشتقت لهم. لك شو بك أنت مرعي؟ صار لي سنين ما شفتهم. طيب معك حق، بس والله السفرة لعندهم مو هينة. بدي اطمن عليهم، بدي أعرف شو صار فيهم بعد الفرنسي والبومبات. طيب على كل حال بغيابي بتروحي بتشقي عليهم بتطمني، وإن شاء الله ما بتجيبي لي غير أخبار السلامة. يا رب. بسرعة قوام قوام. وين زيت خروع؟ يلا دقيقة. مين؟ عبد الله. تفضل. أبو محمد سعيد. شو ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم، صباح الخير. عجبتها؟ هلا عجبتني يا عجبتني كثير. الله اكبر. خالدية بتعرفي ترسمي، كنت تيجي لعندي على المحل؟ هي أول مرة برسم فيها هيك. لك حاجتك سلبان، حاجتك سلبان على أول مرة. يعني الله أكبر. شوفها، شوف شوف شوف. شلون هيك لخالدية؟ والله ما عم فوت بمخي. امبارح بعد ما تركني حمدان حسيت حالي مخنوقة، مخنوقة ومتضايقة، والتطريز بملي ما بيفرج عن روحي. ما لقيت لك حالي غير مسكت هالكرتون وصرت ارسم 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 ارسم. شايف الجنة ما احلاها؟ شو بدك بالحكي؟ بعرضي يا خالدية بعرضي، إن جنة عن حقه حقيقي. حسيت حالي بدي اقول له لحمدان شايف هالجنة اللي عايشة فيها واللي بدي عايش فيها حبيبي عبدو؟ شايف هالفرح يلي بحياتي ما شفته هلا عم بفرحة؟ شايف طيران العقل اللي بحياتي ما طرته هلا بدي طيره؟ شايف هالورد اللي بحياتي ما شميته هلا بدي شمه؟ يا ستي شو بدك بالحكي؟ هي اللوحة للصبابة وحدة بوحدة، بعرضي لتطير عقل السوق كله. بدك تنزلها على السوق؟ لا لك روحي، ما دام عندك هالاصابيع الحلوة بتعملي اختر رسمة واحلى كمان. طيب مثل ما بدك. يلا لك خالدية، روحي جهزي لنا الفطور، خلينا ناكل لنا لقمة قبل ما تيسر على الشغل. مو قلت بدك تقعد معي لحالنا 10 ايام هيك نخلى لحالنا وبالنا؟ لك خلصنا لك خالدية، بنزل على الدكان، بنزل على الرزق، اسعى يا عبدي الاسعى معك، الدكان ما بتنترك لحالها. رح ارجع لعندك بكير، منيح هيك؟ طب يا ستي رح اتغدى معك كمان، روقتي؟ ان شاء الله بيقبشوني هالعينتين. ان شاء الله بيقبشني الفيروزي انا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شو مبكر؟ خير شو في ابو عمر؟ ما في شيء، ما في شيء، شوف شغلك. مرحبا عبدو. أهلين فوزية، كيفك؟ شلون أمك؟ لساتها ضعفانة؟ ماشي حالها أحسن صارت. شو ما لحقت لي الرسمة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، والله عرفان بدك تقولي لي هيك، إذا الغربة نقوا بنسكت بنقول أمر الله، بس قرايبينا بدهم ينقوا كمان. طولي بالك علينا. لك شو هالرسمة هي لك عبدو؟ لمين هي؟ مو لحدا، مو لحدا. ورجيني إياها. لك مو للزباين هي. ورجيني إياها. شرفي تفضلي. رح اطالع منها كذا رسمه، حرام تكون على تطريزه وحده، كبيرة. يا سلام يا عبدو، شيء كثير حلو، الله يخليك انقل لي اياها. عم اقول لك حرام تكون على تطريزه وحده. معلش انا هيك بدي اياها، وقد ما بدك قد ما بدك خذ، بس انقل لي اياها. طيب ماشي، امري الله، هاتي هاتي. شبك حاج حمدان؟ شبك ساكت؟ احكي لك شي كلمة. وحق خالق الخلق انه عبد الله بيستحي يعمل عمايلك، هلا كلهم قالوا اجاك من هيك؟ اعوذ بالله، مين قال هالحكي؟ كان ليش هو حاطط الحزن بالجرن وقاعد، لا من تمك ولا من كمك. بتضايق بتضايق، رح بختلف. يا اخي فضفض واحكي، فشلنا قلبك. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله يكون بعونك يا حاج حمدان على المصيبة اللي اجتك. الله يكون بعونك.